الكلام كومونس ابا فندوبل تو خرجوا لافا كاس كي دايره في لافا الغيبار هما جناح ربعه عرفنا الموفمون صغار في سايلينا فاس لا كورا ولا كوبا. يا الدراري مرحبا بكم في فيديو جديد، دورة جديدة، دورة البي اش بي. غنشوفو في هاد الدورة دورة البي اش بي. بي اش بي وهي واحد لونغاج دو بروغراماسيون، لغة برمجية بحال جافا سكريبت، ولكن ماشي نفس الدور. جافا سكريبت عارفينها انها فرونت اند كوتي كليون، بحال اتش تي ام ال سي اس اس كوتي كليون. بي اش بي لا كوتي سيرفر، يعني الجانب ديال السيرفر، يعني باك اند كادوك باك اند، والاخرين جافا سكريبت اتش تي ام ال سي اس اس فرونت اند. بي اش بي ما كتبانش لينا حنا، كتبان في الخلفيه، عندها علاقه بالسيرفر، يعني حلقه وصل ما بين السيرفر هو واحد البلاصه فيها بزاف لي باز دوني، هي كتجيب لنا لي دوني من باز دوني وكتبينهم لي ريزولطا ديال لي دوني كيتافيشوا ليا في الدوكيمون ديالي في باج ويب ديالي. يعني هذه هي لغه بي اش بي، لغه عريقه. يعني فيسبوك تا هو مصايب بي اش بي. شنو نحتاجو في هاد الدورة؟ نحتاجو منها براوزر اللي غيتافيشا ريزلطا فين اديتور دو تكست غنكتبو ديالنا، ونحتاجو حاجه تانية هي سيرفر، يعني غنتيشارجي واحد السيرفر وهمي، حيت حنا غنخدمو بسيرفر. غنديرو واحد وهمي لوكال هوست، يعني فقط لوكال في لي ماشين ديالكم. كنصحكم انكم تيليشارجيو وومب سيرفر واعر زوين سريع. شنو نحتاجو؟ غنخدمو راني غتانستالي غتخدموه، غتانستاليو داكشي عادي. المهم غتجيو هنا لتحت غتشوفو غتقلبو على هاديك العلامه ديال ويب سيرفر. انا غيتحل ليكم، هاهي شتو العلامه هنا حمرا. اذا كانت حمرا راه السيرفر ما خدامش، باقي مطفي، خصها تولي خضرا. الا كانت خضرا راه باسون ايتان، يعني ما خداميش. انا غنشعلو، هو ولا بالاخضر يعني ولا خدام. يلا كيفاش غنعرفو دابا واش خدم؟ نتاكدو اكثر، غنشوفو غنديرو لوكال هوست صافي، هو خدم لينا لوكال. دابا ندوزو كيفاش نكريو البروجي ديالنا. البروجي ديالنا خصنا نكريو ماشي في اي بلاصه، خصنا نكريو في واحد الدوسي محدد. غتجيو ديسك لوكال، غتلقاو لي فيشي ديال وامب 64، ندخلو ليه، غتقلبو على الفيشي ضروري www هذا، وتكريو الدوسي ديال البروجي ديالكم. ديرو مثلا سميو بروجي، صافي كتدخلو هكا صافي هانتوما صيفطو. دابا نجيو هنا فين غنبداو نكتبو. هنا خصنا ندخلو هاد الدوسي، نكريو الفيشي في الدوسي نيت اللي كرييناه وامب سيرفر. ندخلو ليه فيشي دبليو، نقلبو على دوسي فين هو هذا هنا فين كرييناه، نسميو مثلا تيست بوان بي اش بي. انا صافي دخل. دابا كيفاش غنقلبو عليه؟ غتكتب لوكال هوست دي سلاش، تكتب سميت الفيشي، سميناه بروجي صافي، وتدخل ليه. عندنا اي افيشي لي كاع لي فيشي. لا ماشي هاد الفيشي، سميناه غير بروجي. هذا هو اللي فيه تيست بوان بي اش بي، نوريكو عليه. حنا دخلنا شي هنا، ما حنا ما كاتبين والو، ما تعرفيش علينا والو. دابا غنشوفوا اول خطوه كيفاش نكتبوا اي حاجه في بي اش بي. اي حاجه بغيتي تكتب انها تعتبر بي اش بي، خاصها تكتب ما بين هاد العلامات هكا. اي حاجه كتبتها هنا تكتب بي اش بي. الا بغينا نعرف شي اي شيء كنكتبوا كلمه مفتاحيه ايكو، هي برينت وبرينت ورايت ديال اللغات الاخرى، هي ايكو في بي. نكتبوا مثلا هل وندير نقطه فاصله. شوف واش كيريكوردي صافي. المهم يا تافيشات لينا. اضافه هذاك تقدروا تكتبوا الكود ديالكم اش تي ام ال عادي، تجيو الاش تي ام ال هنا عادي تكتبوا نتوما اي حاجه مثلا تكتب بي اش بي مثلا بحال هكا، غادي تافيش لينا بشكل عادي. شي تافيش لينا بشكل عادي بي اش بي
يعني واخا هو اكستنسيون بي اش بي، ولكن هذا كود بي اش بي بوحدو وهذا اش تي ام ال. يعني هذا هو الدور. الا درنا كونترول اي باش نشوفوا الكود سورس، شنو كنشوفوا هنا كيبان لينا ديريكت هلا هو، ما كيبانش لينا هادشي ما كيبانش لينا. يعني هذا هو الدور ديال بي اش بي، ما كيبينش لينا لي لون هذا هو حيت هو مسيكوريز. يعني كيافيش لنا الريزلتا اللي كيخرج اي حاجه كاينه في ايكو هي اللي كتعافيش، شي حاجه من غير هادشي ما يتعافيش. اضافه انكم تقدروا تكتبوا هذا الكود بي اش بي تكتبوه داخل في اش تي ام ال. شوف الا درنا هكا نديرو ريفريش، شوف شايطه تكتبت لينا هلا هو، تكتبت لينا بشكل ديال اش ان. نيت علاش؟ حيت هنا رجعت واحد الريزلتا وهلا هو، وني خرجت لقات راسها انا بينات هاد اش ان وهادي بجوج. يعني هذه اللي خدات الخاصيه ديالها. كما قلت لكم ان الا درنا واحد الفاريابل مثلا هكا كنديكلاري واحد الفاريابل دولار وكتسمي مثلا نعطيه 5 ياك شو صايطه انا تافيشات لينا هلا هو راه تافيشا لينا بشكل عادي مكاينش مشكل. الا درنا كود سورس صايطه شو صايب كتبان لنا هلا هو، ما كتبانش لينا هذيك دياز دوك لي دوني اللي درنا ما كيبانوش لينا حنا. هذا هو الدور ديال كيافيشيش ليك لي دوني وداكشي، كيافيشي غير ريزلت. هذا هو الدور ديال باش هادشي في الدروس الاخرى نشوفو اكثر. زيد يعني نقدروا نكتبوا الاش تي ام ال داخل بي اش بي وجافا سكريبت وكلشي. كتب ايكو داخل ايكو تقدر تكتب فيه شي حاجه اش تي ام ال، تكتب مثلا اش ان ديريكت وانت غتشوف غتافيشها بشكل كبير. ها بي اش بي شوف الريزلت، شوف الريزلت كيفاش تافي شي افيشات لينا بشكل كبير. تقدروا ديروا حتى الجافا سكريبت ديروا لداخله، تكتبوا سكريبت تكتبها سكريبت ودير سكريبت اليرت نديرو مثلا هلاو نيت. عارفين حنا الاليرت كيما في جافا سكريبت حنا كتبناه في بيع. دابا غندير ريفريش شايطه هاي خدمات لي لوكال هوست عندك هلاو تعفيشاتينا حنا كتبناها غير في البي اش بي. غدير كود سوس غتبان لك كلشي اليرت سكريبت بان لينا. ما بانتش لينا ديك ايكو ولا شي حاجه، ما بان لينا والو، بان لينا ديريكت هاد السكريبت ديالنا ديال جافا سكريبت. يعني هادشي اللي كاين في هاد الفيديو ديال اليوم تعريفي. فيديوهات جايه غنشوفوا شي حاجه اكثر افاده وتعمق. الى اللقاء.